السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو واحد اخر. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو نيفيلمون. دونك كنت ديجا شفتوا معايا لي تيب دي زابارياج اون اوتيليزي توبوغرافي دو باس. دونك نيفو دو شونتيي تيودوريت، مي كنت نقول لك هذوك لي زابارياج كنا كنستعملوهم في النيفيلمون. مي كتقول لي تكون طرحت هذا السؤال على راسك، سي كوا لو نيفيلمون؟ اليوم ان شاء الله غادي تعرف سي كوا لو نيفيلمون. الوغ لو نيفيلمون او كيتسمى لالتيميتري عنده جوج سميات، سواء كتقول لو نيفيلمون سواء لالتيميتري. غتلقى نتايا في اوتر دوكيمون تلقى لالتيميتري عندها واحد ديفينيسيون، مي راه هي كتعني نفس ديفينيسيون كيعني لو نيفيلمون. Donc le nivellement, c'est quoi le nivellement? Le nivellement, c'est une opération topographique qui permet de déterminer les altitudes des points de terrain à partir d'un point de référence. Alors, ce nivellement هو واحد الاجراء توبوغرافي كينتمي لهذا المجال. دونك كيسمح لك ولا كيخول لك ولا كيرخص لك باش تحدد الارتفاعات ديال واحد النقاط ديال واحد الارض ابارتي ولا ابتداء من واحد النقطه، من واحد النقاط ديال المرجع، ابتداء من واحد لو بوين دو ريفيرونس، واحد النقطه ديال واحد المرجع، واحد الريفيرونس، واحد المرجع كيكون عندك ماشي الروبير معلم، مرجع ريفيرونس. دونك اي لوكال اكس مشيتي له ضروري كتلقى فيه واحد الريفيرونس. انت ملي كتمشي للكاداستر المحافظه كتبغي تاخذ داك الريفيرونس ديال داك اللوكال اكس، بغيتي عندك واحد الارض بغيتي تحفظها ولا تبني فيها شي حاجه، كتمشي للكاداستر باش كيعطيوك، كتقول لهم اللوكال فين جاي لك الارض ديالك، كيعطيوك واحد الريفيرونس اي لوكال. الا في حالتنا ديال لقيتي شي بلاصه ما فيهاش المرجع كياخذوا على حساب مستوى سطح البحر. الوغ هذا لو نيفيلمون هذا دونك خمسه ديال ليوتيليزاسيون كنستعملو فيهم تري امبورطون. خمسه فاش كنحتاجو هذا النيفيلمون؟ خمسه ديال الحوايج تري امبورطون. اول حاجه لا ريبريزونطاسيون دو ريلييف دو تيران، كنحتاجو باش نبريزونطيو ولا نمثلو داك التضاريس ديال الارض، ضروري كنستعملو لو نيفيلمون هذا الاجراء هذا. باغ اكزومبل انت كتعندك هنايا واحد الارض، ياك واحد الارض ها هي، غتلقى هنا عندك لي ريلييف، ياك ضريس عندك هنايا أرض. دونك باش تبريزونطي داك لي ريلييف اللي جايين في داك الارض خصك ضروري من لو نيفيلمون. دوزيام شوز كالكول دو ديبلي اي رومبلي، كنحتاجو باش نحسبوا الحفير والتعمار، شحال غادي نحفروا وشحال غادي نعمروا ديك الارض المحفوظه. دابا ان شاء الله نشوف شي اوتر فيديو ديبلي رومبلي ان شاء الله في اوتر شابيتر، سواء في الموديل سواء في الموديل ديال الديسن. دونك مثلا باغ اكزومبل تلقى نتايا عندك هذا مثلا، دابا غادي تحفر نتايا هاد الارض، شحال غادي تهود طاسنا، حنا نشوف واش تكون طاسنا، كتلقى هاد اللي عندك نتايا ما شاء الله. شوف اوتر فيديو ديبلي رومبلي. دونك كاين اللي غتحفرهم، كاين اللي غادي كتهود فيهم. دونك troisièmement connaissance des pentes pour l'évacuation des eaux. دونك كنحتاجو باش نعرفو المعلومات من اجل داك لي بونط هما داك المنحدرات حدوره كيجيو مايلين اوبليك انكليني، باش ايفاكياسيون هي اعاده تدوير الماء. داك الماء اللي جاي في الحدوره كتحتاج في لاسينيسمون تطهير. تلقى واحد الكاميون نتا دايز من حداك سميتو كاتبين فيها سيرفيس داسينيسمون ليكيد، مصلحه تطهير السائل. دونك كيطهروا داك الماء اللي كيكون في لي روغاردايز، كينقيوه. باغ اكزومبل كتلقى هنايا واحد انكليني كبيره، واحد الروغار زعما تقطع ما يبانش بقى دوز قدامك، داك الروغار كيبان لك غير الطرف ديالو الساك ديالو. عندك واحد جاي هو في لابونط. دابا محتاجين نمشيو نقراو في ليدروليك ان شاء الله. نشوف ليدروليك كتفهم حتى واحد لابونط كتكون جايه لابونط ارتقى
les réservoirs aussi. دابا نشوفوا نمشيو الشكل الدرويك ان شاء الله مزيان. دونك اي كاتريامون كونترول دو تاسمون، مراقبه ديال التاسمون. التاسمون هو الهبط، شحال هبطتي. الدار ملي كتكون تحتها هاد الموديلات تحتاج جيو تكنيك. التاسمون غادي تسمعها ان شاء الله جيو تكنيك موديل. دونك ملي كتكون عندك واحد لا ميزون ومن تحتها شي سول ارجي فيه الماء بزاف وطيني، مع المده كتبقى تهود داك الدار، ماشي طاق كيهود كيطاق كيبقى لا كتهود شويه بشويه، كل كتبقى تهود شويه بشويه شويه بشويه. نعطيك مثال، بحال شديتي شي بونجا وعمرتيها بالماء، وداك الماء عمرات مزيان بالماء، داك الاسفنجه شربات الماء مزيان، وحطيتي فوقها شي حاجه ثقيله شي حجره، دونك كتبقى البونجا كتهود كلها شويه بشويه، وداك الماء كيبدا يخرج. دونك لو تاسمون هو الهبط، شحال هودتي. Et finalement, représentation des profils de terrain. كنحتاجو باش كنمثلو لي بروفيل دو تيران، مقاطع ديال الارض. دونك غادي نشوفو في الشابيتر الثانيه ديال التوبوغراف لي بروفيل لونغ مقطع طولي، البروفيل خفيف مقطع عارضي. دونك غادي تحتاج هذا المو هذا في الشابيتر الثانيه. دونك هادو هما لي 5 utilisation كنحتاجو فيهم للنيفيلمون très important. Donc représentation du relief, calcul des BO remblais, les points de propagation des eaux, et contre-tassement, et finalement présentation des profils de terrain. Donc vidéo جاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيب دو نيفيلمون. دونك نشوفكم فيديو جاي، شكرا على المشاهده، الله يعاونكم.